السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ صلوا على النبي كده يا جماعة. واحدة بعتالي بتقول ان عندها بنت عندها 11 سنة. بتقول انا مربياها على الحرام والحلال والعيب وكده طول الوقت، على طول بتكلم في كده. واحنا اسرة متدينة، انا ما عنديش غيرها، وباباها راجل محترم واهله محترمين واهلي كويسين برضو. بس هي ما بتسمعش الكلام خالص، وعلى طول صوتها عالي وبتتكلمني وبترفع حواجبها. وحتى لما بتقعد تتكلم معايا بتزعق لي، صوتها هيعلى عليا، واسلوبها وحش في الكلام. وحتى لدرجة ان هي بتقعد في البلكونة وتقعد تزعق لي وبتقل ادبها عليا، وما اقول لباباها بيضربها او يا اما انا بضربها. فضلنا كده فترة برضو مفيش نتيجة، بالعكس بتسوق بزيادة، ومش عارفة اتعامل معاها. كلمت اكلمها بالراحة مش نافع، بالذوق اصاحبها مش نافع، برضو اسلوبها وحش قوي، واحنا مش بتوع الكلام ده، ومش عارفة اعمل معاها ايه. قلت اخدها بالسياسة. برضو مثلا ان انا اقعد اعيط مثلا وانا صعب عليها وكده، لا، تخش الاوضه وتخليني قاعده بعيط، وتقعد تغني وتخرج ومفيش اي حاجه. خليت خالاتها يكلموها، ده يكلمها مفيش، اخدها اجيب لها حاجات برضو مفيش، ومش عارفه اعمل معاها ايه. قلت له والله والله انا ما عمري ما عملت مع امي كده، انا بالعكس بكلمها بكل احترام وبادب، لكن دي انا مش عارفه هي عامله كده ليه، ومش عارفه انا اعمل معاها ايه. حتى بطلت احكي لباباها عشان ما يضربها، وانا برضو بضربها زي ما بضربهاش، بالعكس زي ما هي. ومش عارفه برضو اعمل معاها. حتى فكرت ان انا اوديها لدكتور سلوكيات، وبدور على واحد اروح له كده. بس انا زعلانه ان بنتي كده، وانا اسلوبي مش كده خالص، والله ما قصرت معاها في حاجه. والله هي دي مشكله جيل بحاله، مش مشكلتك انت بس. وانت بتقولي ان انت اهلك كويسين واهل جوزك كويسين، بتقولي يمكن ابتلاء. فانتي فعلا وديها لدكتور سلوكيات، او شوفي صحابها، راقبيهم او اقعدي معاهم، ممكن هما اللي عاملين فيها كده. شوفي موبايلها بتكلم مين، بتصاحب مين، ممكن صحابهم يكونوا وحشين هما اللي بيعلموها. دوري وراها، يعني مسيبك منها هي بقى، دوري وراها ايه اللي عمل فيها كده. مدرسة حتى لو وحشة غيريها، صحاب وحشين خليها تسيبهم، حتى لو المكان بتاعك وحش سيبيه عشانها، دي بنت يعني، مش ولد نقولك ماشي. فانتي ابحثي وراها، شوفي ايه اللي ادى للي هي بتعمله كده. ما بتسمعش كلامك ليه؟ انت مثلا غير اسلوبك معاها، يمكن انت اسلوبك وحش، او انت وبابا بيتخانقوا مثلا، بتغلطوا في بعض وهي قاعده نفسيتها تعبت، مشاكلكم كتير. برضه هي مش هتبقى كده من فراغ يعني، بالتاكيد في سبب، او هي ناقصها حاجه، او مصاحبه على ناس مش كويسه، هو في حاجه. فانت ابحثي وراها وشوفي ايه العيب اللي موجود وصلحيه فيكوا بقى، فيها، في مدرستها، في اصحابها، في اي حته. بالتاكيد هيكون في سبب. وديها فعلا دكتور السلوكيات، ما تسيبهاش لحد ما ربنا يهديها لك، وانتي بالدعاء. وبرضه ما تيأسيش، دي بنت في الاول وفي الاخر بنت. ما تيأسيش انتي وباباها، ودوروا على السبب، وربنا يهديها لك، وانتي ادعي لها. ما وراكيش غير الدعاء بس، ابحثي وراها، شوفي اصحابها، شوفي مدرستها، بتتعامل مع مين، صحابها شكلهم ايه، يمكن هما اللي معلمينها الكلام ده. وربنا يهديها لك. هي مشكله جيل بحاله فعلا، البنات والصبيان، مش بنات بس. فربنا يسترها عليهم ويهديهم. وانتوا قلنا ايه رايكم في الكومنتات، ولو حد عنده حل لمشكلتها يبعت لنا في الكومنتات، او كان عنده مشكله زي دي وحلها، او اتصرف ازاي، ان كانت الام او الاب. وربنا يهدي الجميع. والسلام عليكم في فيديو جديد.